سلام. اليوم درنا دويره في سوق ال geek ولقينا لكم سوني FX30، احدث كاميرا من عند سوني. نبداو بال senseur اللي هو من الحجم الصغير من نوع APS-C اللي جاب 27 ميجا بيكسل. هاد la caméra كنلقاو فيها stabilisateur interne اللي كيخلي les vidéos ما يكونوش فيهم les faux mouvements، وما نساوش l'autofocus اللي من احسن les technologies في هاد la caméra وكيبقى تابع العين ومطور بزاف. اما la qualité ديال l'image فراها كتصور 4K 120 FPS et Full HD 240 FPS. بالنسبة les profils اللي يمكن تصور بهم، S-Cinetone اللي كان مخصص غير في les caméras cinématiques الكبار، ومن غير ال S-Cinetone كنلقاو حتى ال S-Log وال HLG وبزاف ديال les profils اخرين. والواعر هو ال user LUT اللي تقدر دير به retouche couleur le rendu final ديال la vidéo، بحال مثلا تصورتي بال S-Log. اما الشكل ديالها الخارجي فراه كيشبه لسوني FX3، وال FX30 فيها جوج ديال les ports carte mémoire، port HDMI full size واللي كيتعتبر شي حاجة جديدة في les caméras سوني، et un autre port ديال le micro وال casque. وحاجه اخرى زوينة في هاد la caméra هي le ventilateur اللي كيحافظوا على la caméra من السخونيه. الحاجة اللي حسن هي que الصوت ديال ال ventilateur ما كيسمعش، يعني ما كيديرش الصداع في les vidéos ديالكم. سوني FX30 كتجي مع top handle تقدر تركب فيها les câbles XLR قاد le réglage ديال الصوت اللي داخل la caméra. ومن غير les ports اللي شفنا في الاول كنلقاو 5 ديال les ports اللي دايرين بال boîtier ديال la caméra واللي كيخليوك تركب اي اكسسوار بغيتي بحال moniteur ولا ميكرو من غير top handle. الثمن ديال هاد la caméra سوني FX30 كيوصل ل 1900 دولار، وهي كتساعد اي واحد باغي يبدا في ال domaine ديال السينما. كنتمناو تعجبكم la vidéo ديال اليوم وتكونوا تعرفتوا اكثر على هاد la caméra، وما تنساوش تابوناو باش نهضروا في الحلقة الجاية على produit جديد. ايوا تهلاو.